يا اخي تريد تاكلك رمانه ماكو، الشجر قاعد يفارق بعد دحج. يا الله، هاي رمانه معصية. اكو دخانه مشتعلة ليه غادة، شفتوها؟ هاي ما ادري شنو هناك. صوت عصافير. واوي واوي، شنو يحب هذا التمر؟ بس هذا شنو؟ هذا تمر؟ ايه خوش تمر. عين البستان فارق. تعرفون العش مال البلبل؟ العش مال البلبل تعرفونه؟ هذا بس فارق، دحقوا فارق، ما بي ولا قطرة، بس بي ورق، يعني ورقات. المهم هذا عش مال بلابل يسمونه هنا. لقيت رمانة بس لا حد يشوفها. هاي بس شني مدودة، حرامات والله. كان رمان هواي هواي، كان رمان هنا بس ما حالفنا الحظ. بس الجو حلو أمانة الله، خاصة بال الربيع. الربيع هسه ألفه شي. منو يحب الرارنج؟ هذا الرارنج. هذا يسمونه رارنج، بس برتقال ماكو. لو اكو برتقال حياة. نالقي نالنقي، شوفوا هاي نالنقي، شوفوها هاي شجرة النالنقي، وهذا يسمونه رمان. بس احنا رماننا بديالنا ما شاء الله يعني ماكو مثله، شوفها يعني. لقيت برتقال بس حياتي حياتي حياتي، بس ناعم ما يسوى واحد يحوشه. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. شوف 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 رمان هذا، وحدة حشتها، وهاي رمانها ما شاء الله ما شاء الله. واخيرا لقيت رمانات. شلون هي؟ خوش رمانات، مو عليكم العبث. شل شل وتبلبل، يطلع منه احسن. هاي مشمشة. هنا تنتهي حلقتنا لهذا الفيديو، هذا الفلوق، واشوفكم بألف خير ان شاء الله. اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس ليصلكم ما هو جديد من قناتي.